والعبث بالمؤسسات ودور العبادة. إنما نأمله ونتطلع إليه أن يتمكن هذا المركز من مساعدة الشعوب على النظر إلى المستقبل بتفاؤل في ظل شعور عميق وطاغ ينتابها اليوم بالتشاؤم وانعدام الأمن. ولا بد لي هنا وقد وضعنا أقدامنا على أعتاب مرحلة جديدة أن أختتم كلمتي بالتقدم بالشكر الجزيل إلى حكومة جمهورية النمسا لاحتضانها مقر المركز، والشكر موصول لمملكة إسبانيا على تعاونها الذي مكن من ترجمة هذه الرؤية النبيلة إلى أرض الواقع. ولا يفوتني أن أشكر أيضا جميع من شاركنا في هذا الجهد المثمر بعون الله من مسؤولي حاضرة الفاتيكان والقيادات الدينية والروحية وجميع من أسهم في بلورة ودعم هذه الرؤية الإنسانية وارتضوا بتحمل مسؤولياتهم، مسؤولية الانتقال بهذه المبادرة من حيز الفكر إلى مجال الممارسة، وكأني بهم جميعا يتطلعون إلى أن يسهم هذا المركز في بناء منظومة أخلاقية وإنسانية مشتركة تحمي الموروثات والقيم والمصالح المشتركة لعالمنا في مواجهة فيض عارم من تراكم المشكلات والأوضاع الصعبة. أدعو الله عز وجل أن يأخذ بيد المقائمين على هذا المركز لبلوغ الرسالة التي نشأ من أجلها. والسلام عليكم ورحمة الله.